السلام عليكم. شرفة البارحة خويه شو يقول؟ يقول: محمد، ليش ما تروح تتزوج؟ ضحكت عليه هيجي، قلت اخاف شاقة. قلت: والله روح اتزوج، عيش حياتك سعيد. قلت: والله ازرق ما الحياة ايه اذا اعيش سعيد، متوازي اتزوج شاب نفط، انت متزوج مع كل واحد. صدق كذب، احسن عيش عايش، لا عائلة لا طفل لا اصخام. والله باكي طفل، حليب، حفاضات، طبيب، ودوني على اهلي، سياحة ودياحة، شغل عمل ماكو، بس ديح وهذا هو. قلت: انت الله مطيح حظك، انت مرتاح، ايمتى ما اريد افوت على البيت، ايمتى ما اريد اطلع، من اريد اتزوج، من يطق على بالي، الله كريم. تابعونا على اليوتيوب، like ومتابعة، ولا تنسى الاشتراك في القناة. bye.